بسم الله الرحمن الرحيم. على الله توكلنا وإليه نعود ونستعين. اليوم باش نبدأ الحلقة الأولى متاعنا اللي هي تعريف التبنيج التخدير أو ما يقال عنه بالفرنسية لانستيزي. والانستيزي أنواع، ثم بلهجتنا العامية التونسية نقول شطر بنج، وثم شكون يقول لك يعني بنج كامل. بون، هما هي الانستيزي شنية؟ ستاناكت ميديكال. والتبنيج في حد ذاته شنو؟ التبنيج في حد ذاته شنو؟ جاوبوني انتم، كل حد يحط لي اقتراح. التبنيج هو خاص كما نقولوا تخدير جميع الأعضاء الحسية المرهفة عن طريق أدوات، مش وحدنا مش نجي نغزروا في عين عبد ويتبنج، هذا كله كذب. والتبنيج يفترق عن الهيبنوز التنويم المغناطيسي، لأن التنويم المغناطيسي يشمل المدارك العقلية فقط دون الحس بمدارك الإنسان، بينما التبنيج هو تخدير تام لجميع الأعضاء ومراكز نقل الدم من أعلى قمة في المراكز النخاع المخي إلى النخاع الشوكي، حيث يقع شلل جميع الأعضاء. وهذه هي حكمة التبنيج. والبنج شنو قلنا احنا ترى؟ البنج هو كلمة يونانية. l'anesthésie est un mot grec. Comment? est un mot grec. C'est la mélange من غير ما ندخلوا في التفاصيل entre alpha et euphonique، alpha grيكان et euphonique، من غير ما ندخلوا فيه. لكن كلمة تبنيش معناها باختصار نلخصوه في ثلاثة كلمات، تروا مو ماجور. أول حاجة ليموبيليتي، ثاني حاجة لامنيزي، وثالث حاجة لانكونسيونس. أول حاجة يبدأ بها التخدير، الكلمة الأصح في العربية التخدير، وإحنا في لهجتنا العامية نقول إنسان مخدر. فما فرق بين إنسان مخدر وإنسان مخدر. الإنسان المخدر يضم ثلاثة أشياء: l'immobilité، première chose qui est majeure، ابتداء شلل الحركة. l'amnésie، غياب الآلام وتواصل الغياب عن الوعي. وثالث الأشياء وهي الكونسيونس، فقدان الوعي. بينما الإنسان الذي يستهلك في المخدرات لا يشمله شيء من هؤلاء الثلاث، بل تشمله حاجة وحيدة: أنه يشعر بنشوة في عقله أو في مخه إن صح التعبير، ويتردد عليها يوميا. ففي صورة ما تردد عليها لساعة يقضى عليه. إذن أخواتي أعزائي الكرام، كي نحكيو على البنج
باش نحكيو على برشا حوايج، على المشاكل متاعو، مشاكل الطب في تونس، مشاكل البريفي، برشا مشاكل وبرشا حلول. وإن شاء الله يعجبوكم دروسنا اللي باش نقدموها. هذه لمحة صغيرة من البرومي شابيتر اللي حبيت نفسره. اون بليس اللي يحب يولي ممبر يتفضل يبعث لي انفيتاسيون على الايميل نتاعي يزيد منصور 1980 10@gmail.com، ولا كونتاكتيني على الفيسبوك على الباج نتاعنا انستيزي 2012 بسات، ويبوزي لي بروبليم نتاعو الكل. وبون، حاجة أخرى قبل ما نوصل معاكم الحلقة نتاعنا اللي هي شنو، إذا كنت مبنجي دي تكنيسيان دو لا سونتي حاولوا ما تطيحوش قدراتي، وخموا قبل ما تقدموا على أي حاجة. Si j'occupe un poste d'infirmier à une clinique, c'est normal. Mais حكم اللي انت vous êtes pour 3 ans en carrière à Tunis. C'est tout. Car le reste de ta vie, tu vas passer au pied du golf. Car en Tunisie, les anesthésistes n'ont plus d'intérêt. Pourtant, c'est le premier métier noble et dangereux. Et qui sera puni, c'est l'anesthésiste lui-même. لذا يا جماعتنا خمموا وما تقولوش ما نخدمش كذا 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 كذا. إذا جاك ليتاتيك ربي يسهل لك فيه، إذا جاكش ليتاتيك صلب دوسيك ليتاتيك وعمل 3 ans اكسبيريونس ولا 1 an et demi يزيد في البركة، وحط دوسيك في الاتستاس حتى بعد يخرجوك. أما طونك مازلت جديد تخمم في الاكسبيريونس، صيحة من خوكم يزيد اللي طاد عليك شي هذا، خمم في الاكسبيريونس وفي السالير. رد بالكم تاخذكم أهواءكم وتقولك نحب نمارس المكان متاعي فقط. راه les techniciens, c'est les noms dominants. Les privés, c'est les noms dominants dans les privés. Plus que les infirmiers, plus que les techniciens d'instrumentisme, plus que les techniciens de pédiatrie, plus que les techniciens de l'urgence. C'est le meilleur sur le plan des établissements privés et partout dans le monde. Donc, tu penses au salaire en privé, c'est mon objectif. Je pense au salaire au privé qui est mon métier. Car mon métier, un jour, j'arrive à l'apprendre. Et j'arrive à l'appliquer dans les hôpitaux régionaux et les hôpitaux universitaires. وإن شاء الله نكون تعلمنا اليوم وحفظنا عبرة، وإن شاء الله مخاخنا اللي قعدنا 3 سنين وإحنا نركزوا في التبنيج والانعاش إن شاء الله فيها خير يا ربي. إن شاء الله كلامي يكون وصلكم وفهمتوني وفي أمان الله.